قوة. هالايام اذا تبي تعرف اي شيء عن اي احد، افتح account ه بال social media. في بعض الناس يصور لك من اول ما يفرش ضروسه الصبح الى ما يحط مطارة ماي الحار ورا ظهره قبل النوم، كل شيء يحطوه. في بطارية ما تخلص. نصيحة، مو كل شيء ينحط بال social media. عندك مناسبة سعيدة، ولدك تخرج، بنتك انخطبت، تبي الناس تفرح معاك وتبارك لك، حط. عندك مناسبة حزينة تبي الناس تواسيك، حط. بس لا تقلبها عاشورة عاد 6 اشهر تحط نفس ال story الحزين، ترى الناس تدور الفرفشة. ولا تصور كل شيء بحياتك، انت مو ستار اكاديمي. ولا كل يوم افتح ال story، كل يوم تصور الشارع وحاط اغنية حزينة، كل يوم كل يوم كل يوم. انت Google Map، خلاص يبقى حفظنا الدرب. ولو وصل الدوام يبدي يصور خطواته. انطر نص ساعة، تبيني اعد ال steps انا؟ ليش تصور هالتصوير هذا؟ يعني ماكو شيء مفيد انا ناطره. ولا اللي يصور قهوته وانا ادري انك فني على متر بمين الزور، ليش بالله؟ انت يعني قابل انت قاعد مجابل شاشة بورصة نيويورك؟ ماكو، يبقى قهوتك هذه مالت كل يوم. فيبقى انت ما انت ملزوم تصور كل يوم اذا ما عندك اي شيء. انت مو الMBC، مو لازم، ترى ما راح نفقدك اذا ما صورت، عادي عادي حبيبي. يلا يلا.